شفتي يا استأمينة الهدية اللي جابتها لي حورية بمناسبة عيد الأم؟ يو بحق ده النهارده عيد الأم وزمان سميحة جاية. حلو قوي يا ست دولت، مبروك عليكي. وريني كده. الله يبارك فيكي، خدي يا اختي. بس هو انا يعني كنت كبرت يا استأمينة لما هلبس طرحة في البيت. وهي الطرحة وحشة؟ دي الطرحة قيمة. مبروك يا ست دولة. الله يبارك فيكي. وعملتوا ايه في حكاية الشقة؟ لقينا شقة في كبر القبة 4 مطارح وصالة، وعجبت جوز بنتي الحمد لله. وأجرتوها خلاص؟ لفندي كتب الكونترات امبارح ودفع العربون. يعني هتعزلوا خلاص أول اللي يهل. وهتوحشونا قوي والنبي يا استأمينة، ده تاري الفراق ده صعب. أما أشوف مين. الله، دي ست سميحة يا ستي. الحمد لله بالسلامة يا ست سميحة. الله يسلمك يا أم وهيبة، كل سنة وانت طيبة يا ماما. وانت طيبة يا حبيبتي. سعيدة يا طنط دولة. سعيدة يا اختي، اتفضلي هنا. تعالي انا قايمة. مش تستني لما نشرب قهوة العصر؟ يا ما شربنا سوا يا ست وهيبة، والنبي الحاجات دي كلها هتوحشني قطيعة. خليتكم بعافية بقى. الله يعافيكي. بقى كده يا سميحة تقعدي بالشهر محدش يسمع عنك ولا يشوفك؟ ما تقوليش لي يا أم. طب ابعتي جواب. خلاص يا ستي، لا جواب ولا غيره. فريد اتنقل مصر. وذمة النبي؟ والله. من امتى؟ الشهر اللي جاي ده لا، الشهر اللي بعديه على طول. يا ما انت كريم يا رب. وعاوزين شقة 3 أوض وصالة. ست دولة جارتنا هتعزل، ما تيجوا تاخدوا شقتها. شفتي يا استأمينة الهدية اللي جابتها لي حورية بمناسبة عيد الأم؟ يو بحق ده النهارده عيد الأم وزمان سميحة جاية. حلو قوي يا ست دولت، مبروك عليكي. وريني كده. الله يبارك فيكي، خدي يا اختي. بس هو انا يعني كنت كبرت يا استأمينة لما هلبس طرحة في البيت. وهي الطرحة وحشة؟ دي الطرحة قيمة. مبروك يا ست دولة. الله يبارك فيكي. وعملتوا ايه في حكاية الشقة؟ لقينا شقة في كبر القبة 4 مطارح وصالة، وعجبت جوز بنتي الحمد لله. وأجرتوها خلاص؟ لفندي كتب الكونترات امبارح ودفع العربون. يعني هتعزلوا خلاص أول اللي يهل. وهتوحشونا قوي والنبي يا استأمينة، ده تاري الفراق ده صعب. أما أشوف مين. الله، دي ست سميحة يا ستي. الحمد لله بالسلامة يا ست سميحة. الله يسلمك يا أم وهيبة، كل سنة وانت طيبة يا ماما. وانت طيبة يا حبيبتي. سعيدة يا طنط دولة. سعيدة يا اختي، اتفضلي هنا. تعالي انا قايمة. مش تستني لما نشرب قهوة العصر؟ يا ما شربنا سوا يا ست وهيبة، والنبي الحاجات دي كلها هتوحشني قطيعة. خليتكم بعافية بقى.